صباح النور les amis، رجعت لكم بواحد الفيديو هاد المرة هادي مختلف على الفيديوهات اللي صراحة مولف كندير. هاد الفيديو هذا بغيت نهضر على شي حاجة اللي هي زوينة صراحة. هاد الصباح هذا كان عندي ما يتقضى في la CNSS، وما نكذبش عليكم عندي واحد l'image على la CNSS صراحة. le service كتمشي كتلقى الدنيا عامرة، ديك البلاصة ما كتعرفش مع من تهضر، هذا تيدخلوه قبل من هذا. واحد l'image اللي كعارفين كاملين، ديك l'image اللي عندنا ديال الادارة المغربية et cetera et cetera. هاد الصباح هذا فاش مشيت la CNSS j'étais agréablement surpris ب le service، ب l'accueil، ب le système، حتى هو كيفاش تبدل، كيفاش سهلت الامور. ماشي كلشي خصني نمشي la CNSS باش نديرو، كاينه l'application. هاد الناس اللي خدامين des jeunes. وفاش كنت خارج le directeur وقف في الباب وقال لي سيدي ما تنساش تعطينا النقطة على حسب la satisfaction ديالك. دايرين داك le système de satisfaction في الباب. صراحة انا اللي دخلت المغرب il y a quelque temps، وبزاف د الناس كيقول لك اش دخلتي دير وكذا وهذا. croyez-moi هاد ال système اللي حنا غاديين فيه وبشويه بشوية حتى في les services ديال الدولة، انا ما بعيدش من شنو كاين على برا. vraiment بعض المرات كنلقى شي حوايج احسن. عندي حاجة وحده اللي صراحة بغيت نقولها للمسؤولين، peut-être لو وصل هذا ال message. زعما الناس د برا باغيين يرجعوا لبلادهم، ومحتاجين شي حوايج اللي هما بساط، محتاجين غير le service، محتاجين غير la simplicité، digitaliser الامور، تكون زعما facile d'accès، وما يكون كلشي بحال بحال، يكون داك le sentiment de service بانك تتسربيني avec plaisir، راك داير ديك الخدمة عاجبك الحال. ال relation client مهم بزاف. donc هاد القضية هادي عافاكم الا ما ردوا معاها البال، خذوا des formations، الناس يفورميو لكم الناس، حاولوا انكم حتى le paquet salarial ديالكم تحسنوه باش الناس يخدموا avec plaisir. يعني شي حوايج اللي هما بساط، ماشي شي حوايج اللي هما كبار، اللي الدولة اليوم تت investir زبالة ديال الفلوس، des millions des millions des milliards في l'infrastructure، في بزاف د الحوايج اللي تنشوفوهم اليوم باينين لينا بنيين زوينين طرقان et cetera، ولكن تنساو peut-être la partie humaine في بزاف ديال الامور. la CNSS اليوم صراحة اش غادي نقول لكم، 10 على 10 تبارك الله عليكم. بعدا le bureau اللي انا دخلت له، اللي كاين في سيدي معروف، ما بعيدش من Au Village، le siège ديال la CNSS، top top، زعما ما خليتو لي ما نقول. تقضى الغرض في ربع ساعة، قضيت غراضي، ماشي زعما خرجت سير تدير، قضيت غرض ديالي اللي بالنسبة ليا قبل ما كانش غيتقضى بهذه الطريقة هذه. ونقول لكم من la position professionnelle ديالي، je reçois énormément de CV des gens qui veulent rentrer au Maroc. والله العلي العظيم الا كاينه واحد la force jeune باغية تدخل البلاد، باغية تدخل المغرب، باش تخدم بلادها وباش حتى هي تكون مزيان. في الاخر c'est une relation win-win. راه واخا البلاد ما تنساوش، راه في الاخر الانسان اشنو واكل في كرشو وكيفاش ناعس وشنو لابس والراحة اللي مرتاح هي اللي كتخلي ان الانسان ياخذ des décisions. بزاف د الناس هاجرين خادمين بلادات الناس حيتاش عندهم هادشي هذا اللي قلت. ماشي بزاف خدمنا الكثير، بقى القليل. كنتمنى هذا ال message هذا يكون وصل بواحد الطريقة اللي هي ايجابية positive. ما كرهناش نشوفوا بلادنا غير كتزيد لقدام، ان شاء الله غادي تزيد لقدام، غير خاص واحد les petits détails وتحيد هذيك العقلية القديمة ديال راه هما ماشي حنا، راه حنا هما. تبارك الله عليكم، الله يعاون.